بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم احبائي في الله، ازيكم حبيباتي في الله. ان شاء الله تكونوا بصحة وسعادة وخير. النهاردة احبائي في الله حبيباتي في الله عندنا وصفة جميلة خالص خالص دي لتيسير الواحدة لو حامل. يعني هتاخد الوصفة دي، هتثبت لها الحمل ويبقى كويس معاها يعني، ويبقى ماشي معاها ان شاء الله. وبرضه لو حد مش حامل برضه هتنفع معاه الوصفة دي. الوصفة دي للكحة الشديدة. الوصفة وهي وصفة مهمة، ساعات الواحدة بتبقى حامل وبتعاني من الكحة الشديدة وبتبقى متضايقة خالص وعايزة حاجة توقف لها الكحة، مش عارفة تعمل ايه. فالوصفة دي للكحة الشديدة، وبرضه لو حد مش حامل برضه هتنفع مع الوصفة دي للكحة الشديدة. هنعمل ايه؟ المقادير ايه؟ هنضع 7 حبات من القرنفل في كوب ماء مغلي. 7 حبات من القرنفل في كوب ماء مغلي، ونتركهم ليلة كاملة، نسيبهم طول الليل. ثم نضع عليهم ملعقة عسل. نصحى الصبح نحط عليهم ملعقة عسل ونقلبهم جيدا، ونشربهم يوميا على الريق. كل يوم أول ما نصحى نشرب الكوباية دي. لمدة قد إيه؟ لمدة شهر أو أكثر. دي هتطول شوية معانا الوصفة دي، بس هي لعلاج الكحة الشديدة. لمدة شهر أو أكثر أو أقل، كله يعني واحد، كل على حسب إيه حالته، كل واحد على حسب حالته. والوصفة دي تصلح للأطفال، بس هنضع بدل ما نحط 7 حبات هنضع 5 حبات فقط في كوب ماء. لو عندنا أطفال وعنده كحة كحة شديدة هنعمل له الوصفة دي، بس بدل ما نحط 7 حبات قرنفل هنحط 5 حبات بس. الوصفة دي ناجحة لعلاج إيه؟ لعلاج الحساسية الشديدة، والسعال المزمن، ونزلات البرد، والكحة المزمنة، والربو القوي، والبلغم الدائم. ربنا يشفينا ويشفي كل مريض، ويشفي الأمة والعربية كلها يا رب العالمين من جميع الأمراض والأسقام إن شاء الله. استنوني، هجيب لكم وصفات كتير كتير إن شاء الله مجربة ومضمونة. وما تنسوش الاشتراك في القناة، ومستنية آرائكم واقتراحاتكم وتعليقاتكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة. وهجيب لكم حاجات كتير فيها فوائد كتير في أسرار الأمومة. ولكم مني سلام الله ورحمته وبركاته.